السلام عليكم خاوتنا. في هادو الجبال اللي راكم تشوفوا فيهم هنايا راهي كاينه واحد القلته يعيطوا لها قلته السبع. هذه القلته انا شفتها غير في التصاور، شابه بزاف. اليوم راح تعيشوها معنا ان شاء الله. المعجون تاع التشينا راه حاضر. اسمع معليش نقدر نتذوق. ذوق ذوق ذوق. او جايب المعارك ثاني تاع العجوزة. عموما هذا باش نعرفوكم عليه اكثر، هو من اكبر الطباخين في البرية اخونا عمر. شوف التقلاش والتبياش وفي قدة السبع، السبع ما كاش يا خويا يا خويا. المهم راك هابط وتشم في ريحه المقرمل، هذا الشلال والهبطه تاعو شوية هبطه. هذه هي قلت تسبح خاوتي، la cascade تاع ربي سبحانه. شوف هذه هي المياه الجبلية وهذا هو الجمال. دوك نضربوا عومات في الشباب هنا. ريحة تاع القهوة ولا غير تشمها فمك. اقسم بالله انا خلاص راني في انا السرعة. ارحي قهوة واعرة ذي تاع بكري. هذا قليلا من مياه طبيعية 100%. وفي حالة ما نسيت الصفاية في البراري دير sachet وبدا تثقب. في هذا الخير خاوتنا ثلاثة في وسط طبيعة معارك بلدي شيء صحراوي.